ضروري خصك تخرج شي حاجة من ذاك النهار، ولا في الليل يجيك اكتئاب وما تنعسش. انا ما درت والو، oh hustle hustle، I didn't make money، I didn't make bank، ما جبناش ميمي، ما جبناش la moula، like بشوية عليك، فهمتي؟ اليوم ما كاين ما يدار، قلنا نرسموا شويه. عندنا our acrylic paints، our canvases مربعين. we went for these smaller ones حيت ساهلين انك ترسم فيهم. ما غاديش نوريكم شنو غادي نرسموا اليوم. حتى الاخر وغادي نوريكم the final product. at the same time غادي نهضروا شي شويه، of course we're yappers. محادثات، فهمتي؟ بغيناكم تكونوا معنا، okay؟ على بركة الله. بسم الله. this one، no؟ ديري اللي حبيتي، انا ما I don't know. تسولينيش. You paint more than I do. خو ديالي، منك بحرك، عومي بحرك، فاهمني؟ شنو غادي ترسمي؟ I have absolutely no idea what I'm doing. هاني هاني، شوف حنايا كنشلضو وهاني. انا ما غاديش ها انت تشوفي. ال inspo ها هي. اييه. هذا الرسمة ديالي لتحت، okay؟ okay. علاش كيعجبك ترسمي؟ انا علاش كيعجبني نرسم؟ ça dépend حقيقه، الا كنت كنقل شي حاجة personnellement كنعرف نقل. لا، ماشي شنو تتعرفي ديري. علاش كيعجبك؟ ماشي شنو كيعجبك. واخا نكمل الفكرة ديالي؟ لا، كملي الا بغيتي، زعما حبذا لو. لا. فاش كنكون كنقل شي حاجة كنقلها بسرعه، ولكن فاش كنكون كنرسم شي حاجة من راسي I feel really، اش كيسميوها، free، تقدر ترسم اي حاجة بغيتي. تسميها abstract، au pire des cas تسميها abstract. فهمتي؟ وتبيعها بملايين. ما علينا. تبيعيها؟ ما غاديش تبيعها. شكرا على حسن النية ديالك. ما علينا، كنظن بلي الرسم makes you feel free، فهمتي؟ كيما شي ناس هادشي هذا هو ال thing. skydiving. شنو ايمان، اش كتقطعيني؟ قلت لها ماشي هذا هو الغوز اللي كنت غادي كنت شنو؟ علاش كتقاطعيني؟ كنت فهمتي، باغا نبدا. كنسمع. ما علينا، ما علينا. انا معك، انا معك. قلت لكم كنحس براسي free، اغلبية ديال الوقت كيطلع داكشي، فهمتي؟ ناضي، so it's kind of a boost of confidence، وفي نفس الوقت it's fun. I don't know، most of زعما the main reason is So دابا انت you derive confidence from بحال مثلا hobbies اللي كديري. Yeah, you can say that. ولا things that I do well، ولا things that make me feel good. Donc you دابا انا I'm not- دابا داك الشيء راه ماشي حاسه بها. حسيت غادا. حسيت بك غتقوليها. دابا انا I'm not trying to be your therapist، but غير بغيت نفهم. دابا كاين الناس اللي they derive their confidence from their looks مثلا. Yes، bien sûr. او لا، كي قلت دابا انت قلتي ال hobby ديالك تعطيك confidence. من غير زعما confidence، الا بغيت نفوكسي على one point، makes me feel free. ما عرفتش كيفاش نشرحها، بس مثلا البارح كنت لعبه basket وكنت كنلعب و I felt بدا flow. دخلتي في flow state. state ديال flow. شرحي لهم شنو هي نشرح لهم. flow state بالنسبة لي ما عرفتش شنو هو flow state. هي فاش كتكون كدير شي حاجة اللي كتعجبك بزاف لدرجة ان الوقت كيبقى يدوز وانت ما حاسش به. تقدر دوز 3 سوايع، 2 سوايع، whatever، 4، 5، وانت جايبك الله بحال راه دازت غير نص ساعة ولا ساعة whatever، فهمتي؟ وكتكون locked in في داكشي اللي كدير. البارح كنت لعبه basket وكنحس براسي بحال on the clouds، لعبه وانا on the clouds وبوحدي، مورايا الناس لاعبين مجموعين stuff، but ما حسيتش براسي زعما بلي راه I'm، كيقولوا زعما بلي I'm lonely ولا because I'm playing on my own ولا شي حاجة بحال هكا. بالعكس، كنت ولا مرتاحه. اييه، سيري. وإلا ما صدقاتلكش ديك الحاجة، does it affect your confidence؟ Absolutely not. ما كنظنش، لا، ما كنظنش ال résultat هو اللي matters. بحال البارح فاش كنت لعبه، اغلبية ديال الوقت كنت my shots كانوا ما كيدخلوش، ولكن it was fun to me. زعما it's the activity، حيتاش I was doing something that I like is the thing that makes me، زعما is the reason why I'm confident. It's not the result، واش انا I'm doing it good ولا not، which is something that كنلاحظ بلي بزاف ديال الناس كيسحاب لهم بلي they have to be great في شي حاجة باش يكونوا confident doing it. انا ماشي فهمتي؟ دابا داك ال plan applies to me انا شويه، ولكن let me explain. واخا. دابا انا I'm a perfectionist. الا ما صدقاتليش شي حاجه، ماشي بالضرورة from the first try، ولكن الا حاولت بعدا واخا غير واحد 1 2 3 times وما صدقاتش ليا كنمرض. علاش؟ I'm not capable ان هذا ال plan يصدق لي. المشكلة ماشي بالضرورة يكون شي واحد كيشوفني، زعما ماشي بالضرورة شي واحد ي perceive ديك ال incompetence ديالي باش انني ما نرضاش، ما كنرضاش مع راسي. دابا a lot of people would see me، غادي يقولوا مثلا She's doing good. نحط راسي مثلا في نفس ال example، مثلا I was playing basketball و I was missing most of my shots. It's not الا شافوني الناس غادي نمرض، انا مع راسي تنمرض. Which is something that I زعما I try to work on. Like, I know it's toxic وما خصكش to hold yourself to such high standards because it ruins your mood وما صالح حتى شي حاجة. Ruins your mood. And it stops you from doing the things you love doing too. anything. Doing anything. If I'm not great at it, I shouldn't do it, which is very stupid. ماشي انا ماشي كنقول I shouldn't do it because I'm not great at it. I just feel bad، فهمتي؟ Great ولا الاخر، المهم good at it, very good at it. ماشي، المهم غير نكون above average, whereas الا شفت شي واحد اخر مثلا كيدير شي حاجه and they're like trying، مثلا شي واحد picked up نقولوا مثلا guitar or something and they suck. بالعكس، زعما ال first I like the shading اللي درتي، عجبني داك ال plan. تنبدا نقول "Oh my God, that's great, it's so good for them." I'm so supportive، ولكن علاش I can't be that for myself? Which is so sad because الا ما كنتش انايا that for myself، الا ما كنتش supportive، Who would do it for me? Who would do it for me? I mean, yeah. Definitely. So it's very interesting. It reminds me. ما عرفتش where it comes from, really. Perfectionism أصلا، where does it come from? Yeah. If a lot of people غادي يقولك جاي من childhood ربما، ولكن بحال مثلا ملي كنشوف انا my childhood دابا، mom and dad كانوا كيشجعوني نكون مزيانه في القرايه and stuff، ولكن حتى مثلا الا ما جبتش مزيان، which was a rare occasion، الا ما جبتش مزيان ولا شي حاجه، ما كانوش mean ولا كيغوتو ولا تيضربوا. واش كانوا عندنا different parents؟ لا، انا انا my mom لا اختي، انا ما عمرها ما، بالعكس، كتقول لي عادي. لا، انت كنتي كويسه شويه في الاول. غير واحد الملاحظه، راه حنا خوت، باش تعرفوا my mom راه عندنا the same mom. المهم كمل. I think they can tell. You don't need to. By the way، منين جينا لاوروبا وحنا الناس كيمستيكيونا for twins. ها العار. It's ها العار. crazy. واش حنا we look like twins بالرجوله؟ دابا We I don't. think الناس كنبانوا لهم كنتشابهوا. I think مثلا شي واحد اللي شافنا for the first time، دابا انا كنفهم ال plan ديال Can I? Okay، يلا سير. الا شفنا شي واحد، this is very difficult، الا شفنا شي واحد for the first time، I think they can tell حنا خوت. كيشوفوا the genes, which happens to me حتى انا مع الناس كيكونوا دايزين كنعرف هادو خوت عادي، but twins ما عمر شي واحد في المغرب ما قال لنا واش نتوما توام. بالرجوله شويه انا زايدين فيه. ولكن ماشي زايدين فيه، ما عمر شي واحد. انا I think واقيلا حيت فهمتي، la tête arabe. Vos têtes arabes، باش تعرف. فهمتي، كيلاحظوها هما اكثر من ما كيلاحظوها العرب، فهمتي؟ Donc and it has always been white people, so كان بانوا لهم كنتشابهوا بزاف، which انا I don't think كنتشابهوا بزاف, but I'm pretty sure the genes are there واخا حنا ما كنشوفوهمش. فكرت واحد الفكره بعدا باش ما ننساش. قبيله فاش كنتي كتهضري على being really good زعما doing something, it reminded me of ديك ال plan ديال main character energy. طاقة طاقة طاقة. طاطني طاطني طاطني. طاقة بطل المسلسل. شخصيه رئيسيه. طاقة الشخصية الرئيسية. كيقولوا فيها باللي خاصك تحاول تعيش ديال الحياه ديالك بحال راك شخصيه الرئيسية في شي movie بين ولا مسميه رئيسيه ديال شي movie ولا ديال شي مسلسل او whatever. و normalement الشخصيات الرئيسيين في movies وفي مسلسلات stuff ما كيكونوش الحياتات، les vies ديال هاد ال main characters كيكون ضروري ما كيكون داخل فيهم صداع وداخل فيهم شي حاجات اللي ناس طبيعيين ما كتكونش طاريه لهم. وفاش كيقول لك خاصك تعيش الحياه ديالك بحال شي main character، normalement الحياه ديال الانسان طبيعي اللي ماشي celebrity ولا ماشي بطل خارق. بطل خارق ولا شي حاجه، ما كيكونوش بحال هكا. يعني it's unrealistic من واحد ال point de vue. ماشي داكشي اللي كيقصدو. انا زعما الطريقه باش كنفهم main character energy هي انه بحال تتحط انت راسك انت هو الاول وانت انت you matter more. Necessarily. كيقول لك زعما انت هو اكثر شخص تيهم في الحياه، وانه خاصك دير الحاجات اللي تيفرحوك انت واللي وزعما الناس اللي وقفوا في الطريق ديال ديك main character energy. ديال الفرحه ديالك ولا your dreams ولا كذا، you cut them off. يعني انت اللي you matter، هما غير NPCs، انت هو ال main character. هذا انا هادشي اللي كنقول. انا ما كنفهمهاش. I think that's actually the meaning ديال main Not character. necessarily, not necessarily. Can we look it up? Look it up، راه تليفون كذاك. Main character energy refers to the confidence, charisma, and self assuredness that is often associated with the main character in a story or movie. It's the feeling of being in control of your own narrative and embracing your uniqueness. Let's see other sources. It's too Is broad. having main character energy a good thing? It is evident that bringing your main character energy isn't only about changing a POV to get on a trend, but also making choices that encourage self love and self acceptance and thus a happier existence. دابا المشكله دابا هذه دابا هذه يقدر يكون هذه هي définition. تتبان لك positive، ولكن الناس تياخذوها بواحد الطريقه اللي هي toxic، donc كيبداو داكشي ديك هادشي اللي خصك. Voilà، انا شرحتها من المنظور ديال الناس اللي كيطبقوها، الناس اللي كيطبقوها كيطبقوها بطريقه toxic. كيطبقوها بطريقه toxic، وديك اللعيبه ديال النهار ديالك خصو يكون extraordinary وخصو يكون unique وكاع داكشي اللي average زعما is not a main character energy. من الاخر خاصك تكون تعيش الحياه ديالك بحال شي حد. Protagonist ولا ما ولا your life ولا your day is not a مساوي تزفته. اه voilà، which is very toxic. حيتاش كينساو باللي راه ال average people كيشكلوا نسبه كبيره في المجتمع. Like average people كيما حتى الناس اللي كاين عندهم بحال هكا crazy stuff، مثلا they travel the world، كيديروا adventures and stuff، وعندهم ديك ال main character energy، راه ماشي every single day. راه بنادم كيكون عيان، راه بنادم تيعيا اصلا، حنا we're not machines. يعني انت كنتي an adventurous person، راه you're not going on an adventure every single day of your life. So الناس تيسحب لهم راه خصك ضروري your day ديك it's also the productivity trap. هادشي داخل ديال ال hustle. ديال ال hustle. Hustle خاصك culture. Every day you have to make it count ولا انت ما ساوي حتى بصله. Bro, you're a human، خصك ترتاح، خاصك تريلاكسي، خاصك دوز at least واحد ساعة في النهار if you can، because obviously الناس كيخدموا صافي. لان فرض مثلا weekend مديتيتي فيها، قرا كتاب، ما تقراش انت، غير نعس، غير exist، شوف في السقف، ولا الا كان غير عندك شي exist. بالكون طلع ديك ال plan ديال just existing و breathing air وتشوف في السماء وتشوف في السماء عندنا شي نجمه. Sorry. باش تكون فكرتيني في داك الفيديو ديال ما عقلتش شنو سميتو، هذاك الصلع اللي دخلوه الحبس. Andrew Tate. Yes, Andrew Tate. Breathe Breathe air. air. You don't need a vape. فهمتي، بنادم يستنشق شويه ديال الهواء، يخرج ولا ما يخرجش كاع ما مثلا. تخرجش كاع انت جلسي. غير جلس شوف هكا الحيوط، ولا شوف، من الاحسن تشوف nature احسن لك من الحيوط. سير ال park، تنفس، walk your dog الا عندك كلب، ما عندكش walk yourself. الاشجار، شو الاوراق، شو الاشجار، شو الاكلاب، شو تكون ضروري خصك تخرج شي حاجه من ذاك النهار، ولا في الليل يجيك اكتئاب وما تنعسش. انا ما درت والو، oh, hustle, hustle, I didn't make money, I didn't make bank، ما جبناش ميمي، ما جبناش la moula، like بشويه عليك، فهمتي؟ مزيانه تشيسي money، تشيسي success، but also عطي راسك الوقت ترتاح، و that's also part of main character because ما يمكنش you have to relax باش تقدر انك تجيب more energy باش دير more main character energy. So زعما that's my take on it. انا I don't know. Ah, this is almost dry, I think. Yeah، بصح حتى ال hustle culture ودوك ال motivational videos والنوع ديال ال contenu اللي ولا كيدور بزاف في ال social media كامل كي emphasize هاد Yeah, hustle, hustle. هاد hustle. ال hustling culture. وهاد عرفت انا كتجيني بحال واحد template صنعها شي حد وواحد كلشي بدا كي copy paste يها وكلشي بدا كيهضر عليها وكيقول لك what are you doing if you're not waking up at الا ما 5 a.m. الا ما كتفيقش مع 5 د الصباح وكتريني وكطيب لراسك الغدا وتخدم على راسك. No، اي ما يمكنش دوك ال vlogs. ما راه ماشي دوك ال vlogs ديال فقت 5 الصباح. No offense to ماما، no offense to you buddy، زعما. No, like فقت في 5، مشيت للجيم، جيت درت الفطور، درت الغدا، صبت الحوايج، ربيت الاولاد، سميت الاولاد للمدرسه، رجعت خرجت الفطور. درت فطور واحد اخر، تفرجت، مديتيتيت، قريت كتاب، رسمت، I ended world hunger، ورجعت ويلاه 12 ديال النهار. What do you mean? لا، كيهربوني. ما يمكنش، ما يمكنش. لا لا. كاع. والخايبه هي الناس اللي كيتيقوا هادشي وكيحاولوا انهم يوصلوا داك ال niveau وما تيقدروش يوصلوا اغلبيه ليه. الناس they actually believe it. It's so sad. It is the saddest thing on earth. ما يمكنش. خصني نجيب الفلوس. What do you want to be in life? I want to be a millionaire. واش هذاك هو الحلم الوحيد اللي كاين في العالم هي making money؟ I mean, money مزيانه. Money مزيانه، it helps you زعما many تشري الحاجات اللي تعجبوك. Survive بعدا. تتعاونك تسرفايفي first of all، تشري الحاجات اللي تعجبوك، مثلا الا بغيتي تتعلم شي حاجه you invest في كورسز، كتعجبك شي hobby، مثلا تتعجبك فوتوغرافي، تشري كاميرا اللي هي غاليه ولا فهمتي. خصو ينشف. يعني it helps you do a lot of things, but it's also انا كتجيني money is a means but not a goal in itself. راه داك الشيء اللي قلت لك، زعما what's your goal in life? To be a millionaire. خصك تعاود تفكر فيها مليون مره حيتاش ما Oh no، هادي tricky، هادي tricky. الا مشيت خورت هادي غادي نبكي. الدواره. غادي نبكي، غنبكي. بيناتكم ما بيضاوه. لا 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 لا، بلاتي بلاتي. Déjà كنت بديت اصلا، كنت نسيت. I'm stressing the دابا خصنا ترسم واحد الدويره في ديك. Oh my God, my hands are shaking. My hands are shaking. Yeah. Oh no, this is bad. This is bad. Please. انت ملي كدير derive your confidence؟ Confidence. انا راه قلت لك. كيفاش كتاكل كيري ديالك؟ ناري، اي هاد ال circle هذا is so not. Oh my God. غنبكي. What do I do? What do I do? What do I do? What I do? What I قلت لك from the things that I do. I feel confident مثلا. Let's talk about the it's sorry, it's the when you have a when you فاش كندير شي حاجة كتعجبني كنديرها زوينه. بحال دابا مثلا في poetry، انا كيعجبني نكتب. عرفتي فاش كنكتب شي poem وتيجيني على كانتي واو. واحد المش ما عرفت فين. واش جا ما هبطني من my high horse، فهمتي؟ صافي، I am Shakespeare is shaking in his grave، فهمتي؟ So yeah, I derive confidence from doing the things I love and doing them مزيان. Well. نتقنهم. كيعجبني فاش كنتقن شي حاجه. فاش ما كنتقناش كنمرض شويه، but عاوتاني ماشي تيشدني اكتئاب ونمشي نبدا نبكي ولا شي حاجه، غير تنتقرص شويه، which is something I'm working on, I'm trying to fix. تنتقرص شي حاجه، but no biggie. So my No confidence، ولكن ما مزيانش انك derive confidence من الاشياء اللي تديرهم، حيت it means that تت associate your value كانسان، la Sorry. Valeur ديالك كانسان كتلييها مع بلانش، ما اشياء ما بلانش، whereas انا كتجيني اصلا ال value ديال بنادم من تجي من الطريقة باش كيتعامل مع others. انا هذيك اللي كيجيني معيار ديال زعما واش انت بنادم مزيان ولا بنادم خايب ولا، فهمتي؟ الطريقة باش كتعامل مع others. Otherwise فلوسك ولا your status ولا your intellectual level ولا ال hobbies اللي كدير، of course هذوك الاشياء they make you interesting، ولكن ما كنظنش هذوك هما اللي matter at the end of the day. Yeah, what matters هي كيفاش انت تتعامل مع الناس اللي حداك، والناس فاش يكونوا في your presence واش تيحسوا براسهم مزيانين. Whoa, this is not going. Oh my نقدر نقول God. لهم شنو؟ قولي. كترسم واحد الحاجة عندها علاقة مع Powerpuff Girls. تفكرت واحد ال plan، عقلتي فاش كنا صغار بغينا نصاوبوا Powerpuff Girls، فتيات القوة في الكوزينه. ويلي فاش فكرتيني، ما يمكنش. شدينا بانيو كبير. حطينا كاع التوابل، سكر، بهار وكل ما هو لذيذ فداك البانيو. ملحاش منك يا بزار. تبزيره الكوزينة كاملة كبيناها في داك البانيو، and then ما كانش عندنا محلول اكس. مع الاسف. وفي الاخر ما we couldn't create. عينا ما نخلطوا في داكشي ما طلعت. فتيات القوة ما خرجت لنا حتى شي فتيات القوة تما. بقينا جالسين تنتسناو فتيات القوة يخرجوا، ما خرجت حتى حاجه. جات ماما عطاتنا واحد الصليه ديال العصا. كلينا. وصافي. مشات خبيتي من واد الواد. شكال. Voilà، قلتي باش كنا كنلعبوا لا ماشي فتيات القوه، اش كيتسمى؟ Totally Spies، دوك جاسوسات. جاسوسات. شنو كنت انا؟ ادكس، كل انا واحد كنت كيختار. كلوفر. فهمتي؟ انا كنت كلوفر. كنا بعض المرات كندبزو على سام، فهمتي؟ كنبغيو نبدلو سام. المنظر. تنبغيو نبدلو سام، فهمتي؟ سام كانت ذكية سام، بزاف. مرة مرة ناضية. كنبغيو نبدلو المنظر، كنا كندخلو معنا تا خونا الصغير. ادم مسكين. حتى هو كندخلو. حتى هو هي It was fun، ماشي فهمتي؟ زعما ماشي ماشي كنا كنبدلو كنلبسو عليه. wig وكنلبسو الطالون ونجرو معانا زعما just هو كانوا كيعجبوه فتيات القوه. فتاة القوة. اصلا مخير في الدراري ديال المغرب كان كيتفرج ماشي فتيات القوه، بجوج بيهم، فتيات القوة والجاسوسات. ما يجيش يقول لي شي واحد ما كانوش كيعجبوه الجاسوسات بالراجل. ولا ما كانوش كيعجبوه فتيات القوه. اش If you say so كتكذب. من غير هادشي كاع نقولوا الا these are girly. عقلتي؟ بلاتي بلاتي، بعدا ال plan ديال الجاسوسات. فاش كنا كنخبعوا شي حاجه، فاش كان بابا كيدير la sieste في العشية وكنخبعوا شي حاجة تحت الوساده ديالو. بالرجوله. زعما هذاك هو داكشي اللي كنقلبوا عليه، فهمتي؟ We're being spies وخصنا نمشيو نجيبو ديك الحاجة. صوفي ولا ماما. بلا ما يعيق هو وبلا ما يفيق. بلا ما يفيق. او تلقانا حنا كنتكوروا في الكولوارات. شقليبات. وتنهضروا زعما بدوك ديك التوشي. كنلصقوا كاع. المهم اي تخربيقه plan في ودنينا. اي تخربيقه لقيناها في الدار كنستعملها بحال دوك المعدات ديال الجاسوسات. عقلتي على WWE؟ لا، بشكال اصلا ما كاينش واقيلا شي حد في الصغر ما كانش كيلعب WWE. Yeah bro, that مع خوتو مصارعه. اركي شي اش منك يا RKO، واش منك يا spear، اش منك، يو كان سي مي. كانت سي مي. وواحد فينا كيكون referee، ما حنايا ثلاثة انت في الدار. انت ديما referee. ولا ماشي انت ديما. ماشي نسولو ادم، انت ديما referee. كنلعب انايا المصارعه. مرة obviously. Exclusion. ولكن لا، ماشي exclusion، ولكن الاغلبية ديال الوقت كنت انت كتبغي دير referee. انا وادم، حيت ادم كيجيني خفيف، فهمتي؟ يمكن غير ديك تنصليه، فهمتي؟ 3 تن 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 كتبقى دير بحالك. على اش كان plan نلعبوا الاخر دابا الا جينا نلعبوا المصارعة دابا مشيت انا. واحد النهار كنا انت لعبك مصوفج. انا شوية كنت مصوفجه، كنت كنضرب بالجد، ما كنتش كنعرف نضرب بشويه. Exactly، علاش كنا كنحطوك referee، حيت ما يمكنش، ما يمكن ما يمكنش. بالرجوله ما كنعرفش نضرب ونقيس. هذوك الناس اللي كيعرفوا، اللي كيقول لك نضرب وقيس، ما كنعرفش نضرب وقيس، كنضرب بالجد ولا ما كنعرفش. انت يا اما تقتلي بنادم يا اما ما تلعبيش اصلا. حنينتي، مالك خايبه، مالك؟ راه انت اللي خيبتي. نبيعو هادشي. انت. لا، هادي definitely اللي غنرميها. باش نقول لكم شنو كترسم، المهم انا عطيتكم hint. صافي، عاقولي كنرسم bubbles، no، كنرسم كنت كنقول strawberry. سميتها blossom. Blossom. وخورت لها كمارتها مسكينه. المهم وجهها مربع المستطيل هذا اللي دار. دابا يشوفوا ال final product، it's fine، حنا دابا غير we're having fun. اييه، داكشي اللي كاين. We're not deriving confidence. داكشي اللي كاين. بعدي مني. فقط واحد النهار كنا، speaking of childhood، تفكرت واحد النهار كنا باغيين نديرو واحد ال movie، وانا كنت مشيت درت لكم ليليا، كنت دايرها في واحد ليليا؟ شنو كتبتها؟ شنو درت لكم؟ درت لكم القليه، القليه. اه okay. كنت مشيت نصاوب لهم القليه، ومشيت جبت ديك البوب كورن، في بلاصة ما نديرها زعما في شي زلافات، شديت الطاوه وحطيتها نيشان فوق من واحد الزربيه ديال ماما، obviously الزربيه ديال ماما. المهم و حرقتي ديك ال tapis وبقيتي ما ديت ما جبت. كتخبعيها بالطبله، عقلتي فاش كنتي كتخبعي for ناري، ما يمكنش. Maybe even weeks، ما ما عرفتش. يمكنش، كي درتي تا زعما you got away with it؟ منها وساده، مرة نرمي فوق منها. لا، الطبله كتخبعيها الطبلة. بالطبله وتجمعي البيت ديما انت، ديما انت. أنا اللي ديما جامعة، ديما كنت أنا اللي كت volunteer ي تجمعي البيت. عرفتي شحال كنت خايفه؟ غير كنت خايفة فهمتي أنني she was ناكل اصلا I think وقيلا تقدر تكون كانت شافتها وميكات دات راسها بيلا. لا، ما تشوف كانتش. زعما لا. how لا. long لا. you're لا. gonna لا لا. ما نعرف. Actually المهم بعدا فاش عرفات she wasn't كاع ما تعصباتش بزاف. تعرفوا شحال catastrophizing. اه، catastrophizing كيخرج على الواحد. كون من الاول you came clean، كون كاع ما جمعتي. Catastrophizing. ما انت مكازه، فاش كنا صغار ناري شحال كنتي كتغشي. واو واو، كنت كندير حتى زفته، ولكن باش نقول لكم، كان بزاف ديال المرات كنبغي نمشي ندير شي حاجه، كانت conditionnée، ضروري ماما تقول لي خاصك ديري X باش تمشي ديري، اما نجمع كذا اما نصبر مع المهم الشغل، وانا كان خصني نمشي، صافي نمشي نقضي الشغل. انت ديما الغش. نمشي نلعب تمشي كتجمعي basket. بيت في 2 دقائق، كيفاش تمشي؟ ماما كنبقاو كيسحب نشوف. لا راني طيارة زعما. كنلقاوها خاشيه تخربيق في القنوت، الحوايج بلاصة ما طوالهم كتحطهم تحت الناموسيه. عرفتي شحال من بياسات الفات اللي انا في الصغر حتى كنخملوا البيت وتلقاو ايه راه دايرة stock ديال الحوايج تحطهم تحت النوامر. خصني نخرج، انا خصني نخرج. انا خصني سالياش. نشطح. انا انا بغيت نشطح. عندي القطار. عندي القطار، عندي القطار. Plan. ايوا. Good times. شنو ما بغيتش نقول اكفس، شنو احسن memory ديالك في childhood؟ انا بعدا عندي واحد ال gap في الدماغ ديالي، في ال memory ديالي على الصغر، كنعقلي على flashes، ما عرفتش. Signs of trauma. ممكن، but it's not a memory، it's a thing اللي كان كيدار بزاف، هي فاش كنبغيو نعسو كان بابا غطيني. بابا غطيني. وتيغطاك ويبدا يتاكيك هكا، كيبدا المنطق بحال شي كيبدا يدير بوريطو. هذيك هكا، كيدورك بحال شي بوريتو. بحال شي تاكوز. بابا غطيني مسكين، كيجي هو. كيطويك. كيجي هو تيغط every single night. ما عمره بابا ما قالنا لا بالرسم. مسكين، he's so بابا غطيني. cute. ما عمره ما قالنا لا. بابا غطيني، تيجي يغطيك. It's fine. Oh, it's not the right chair. ما بينك وبين ال painting غير خير وإحسان. It was my first hobby في الصغر، ما بقيتش كنرسم. إيه، بصح ماشي كنتي كتعرفي تبينتي انتيا؟ شتي انا هاربة هذه في براس painting. انا كنت هاربه في painting، وشتي هاد هو هاد. فكرتني في جوردن رامزي. Oh, ماي. Blossom. اه. هاد Blossom وهاد الفتيات القوة اصلا كنت كنرسمهم انا في الابتدائي. في راسك. Can I talk? Sorry. كنت كنرسمهم في الابتدائي وكنعطيهم اللي طلب ليا فتيات القوه، كنرسمهم في الدار وكنجيبهم له. They were so popular، ما يمكنش. كانوا. والحماره ديال my past self مكلخه، كنعطيهم لهم فابور بس من نربح من عندهم. درهم درهم الوحدة بعدا. فليسات ديال المصروف تنعطيهم فابور. انايا تنعطي ال art ديالك بعتو فابور. ما بعتيش. هاد الشيء ماشي هو هذاك وانا غنموت. Actually بقيت عاقله، كنت مرة مرة Oh شي no. وحدين كانوا كيقراو معايا، ما انا وياك كنا كنقراو في نفس الابتدائيه، بيناتنا 3 سنين. كانوا شي وحدين كيقراو معايا كيقولوا لي، قولوا لاختك ترسم لنا. والله وحق ربي لا يستر. Cute. باش تقولي ما بينكم وبين ال painting الاخر الاحكام. انتم غتشوفوا هادشي وديك الساعة You ما قلت والو. I انايا swear you. ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. زيدي واحد. ما يمكنش. كانوا عندنا sometimes بحال اما exams اما امتحانات نيت اللي خصنا نرسمو فيهم شي حاجة في وسط القسم، ولا كيكونوا بحال التمارين. وكنت كنعقل بلي ال prof كان كيصح لنا داكشي، but I still remember بلي كان كيعطيني شوف نقطتي وكيخدمهم. So من واحد واثنين نستنتج ان Ah, he just wanted to keep them as كان ما souvenirs. بياش. Oh, well, yeah, obviously, since خلاه عنده then he liked it. كان ما بياش honestly. زعما the harder I hit it غنولي ناضية. Yes. شتي اصلا هذه بدا السبب ديالها. وانت سبب. لا، لا. كان خصنا نشريو واحد ايوا ال brush وعدي. واحد ال brush رقيقه بزاف. هذه ما عطاتش. How would you rate l'expérience ديالك هنايا في اوروبا؟ بلجيكا، انا جيت عامين هذه. انا جيت تقريباً. 3 سنين هذه. ما رضيتش غادي نعطي زعما نقطه، واش نعطي نقطة شنو على 10 النقطة؟ ولا غير زعما عاودي. عاودي لنا شوية. حقيقة ça dépend. كي جاتك؟ واش عجباتك مقارنة مع المغرب؟ واش حسن؟ واش نقدر نرجع؟ واش الناس اللي كيتسائلوا واش حسن. حقيقة هنايا في بلجيكا لاحظت بعدا الا بغيت نهضر على الناس ديالها ما they're not very welcome. لا، هضري لي على بلجيكا هي الاولى بعدا. شنو؟ كمدينه. كمدينه، كدوله. Oui هي. هي. كدولة أنا اللي جاني مزيان هنايا في بلجيكا هي المواصلات. It's funny ولكن public transportation ديالهم ناضي. ناضي حقيقة. ما قليل فاش كيكون معطل من غير الا كانت شي manifestation ولا شي حاجة اللي كيكونوا les manifestations بزاف. كيكونوا بزاف ولكن ça va. Ça va. فهمتي، كاينه ال communauté marocaine كبيرة بزاف بزاف ديال الناس المغاربه. ديال مولمبيك، الناس د لاكن، كنشوفكم. كنشوفكم. حنا في بروكسل ساكنين. واخا يا، حنا ما كاينين لا في مولمبيك لا في لاكن. المهم ولكن هانيه حنا كنمشيو ما بقيناش. نتقداو تمايا. جيت قريت هنايا واحد semestre، كنت جيت échange، قريت semestre وموراها خدمت نيشان. المهم درت stage pré-embauche وموراها دخلت خدمت نيشان. ال salary is way better than المغرب، كنظن بلي كاملين عارفينها. ولاحظت بلي ال quality ديال القراية ماشي بحال ديال المغرب. الا قريتي في المغرب غيكون عندك avantage اكثر، ولكن الا جيتي هنايا Vrai. فهمتي، Vrai، حتى انايا فاش جيت لاحظت بانه الناس كياخذوا القراية ماشي بديك الجدية اللي كنا كناخذوها حنا في المغرب، وماشي ما كيقراوش بديك الحرارة بحالنا، فهمتي؟ ديك الحرارة ما كايناش. Okay، هذه ال brush هذه غتعذبني. ديك الحرارة ديال القراية ما كايناش، وبنادم غير طالقها تسرح وكينجح، كينجحوا واخا طالقينها تسرح. Voilà، يعني ما يعني ما خاص، obviously خاص واحد شوية المجهود. ما غاديش تاخذ انت واحد الماستر ولا واحد والو كاع. ديبلوم بوالو. ولكن لا علاقة مع المغرب. المغرب اصاحبي راه عسكر. Yeah، مش surtout master's degrees، ماشي غير اجي خذها في المغرب. So كاين هذيك ال difference. ال différence ديال القراية vraiment كبيرة بزاف. ناري، ال bangs اللي درت ليها غدعيني هاد السيدة هذيك. عرفتي اي راه شت شي بشر راه ما داير حتى شي effort كاع وواخد ماستر ضاربو في جيبو، هانيه مرتاح السيد. Easy easy. How? What you mean? كيمشيو وما يمشيو يخدموا les jobs étudiants وداكشي. كيجمعوا. تيعمروا الوقت ديالهم، تيجيو في la fin semestre كيطلبوك انت your notes، اولا كيمشيو يتفرجوا في ال recordings ديال ال courses، because انا جيت في الوقيته ديال كوفيد، so كاع الكورسز كانوا مسجلين. تيتفرجوا ال recordings، تيجيو كيتلقاوها شي شوية في ال exam تينجحوا. لاحظت باللي Her eyes are not the same. سكتي. سكساي. سكتي مسخنتي. المهم انا كنظن بلي اللي بغى يجي بعدا يقرا هنايا كاين بزاف ديال possibilités، زعما بزاف ديال les opportunités انك تختار بيناتهم. وهذه تقدر تشجع بنادم باش حيت كاين كيبقى يقول لك اه القراية في الخارج. صعيب، لا لا لا، vraiment. وإلا ما زعما الا كنتيش بغيتو تدفعوا غادي ما غاديش تنجح، ولا ما كنتيش مجهد وادفعوا والخير يكون. لا دابا بصح راه بزاف ديال الناس اللي ساكنين هنايا ما كيشجعوش. ما عرفتش علاش، وصعيب وما يمكنش، ولا ما كنتيش نتايا ولا ما كنتيش ما جايب كنتيش حار وما كنتيش bro، relax. ما كنتيش جايب. نكملوا، كي جاتك la vie هنا؟ الناس ديال هنايا ما عجبونيش. غادي نهضر على الناس les كاملين. Belges. Les Belges. Les Belges 100%، يعني ما تقوليش origine marocaine وتزاد هنا وداك تخربيق، I don't know. Also كاين فرق ما بين les Belges les Flamands مع les Belges les francophones. كاين فرق كبير في التعامل وفي كلشي، فرق كبير في كلشي. So les Flamands وما take هادشي اللي كنقولوا with a grain of salt، because شحال من واحد تكون كانت عنده expérience مختلفة تماما على هادشي اللي حنا عشناه. انا كنهضر على راسي. ما غاديش نقول حنا كاع les Flamands ولاد الكلاب. المجرمين، كافرين، المنافقين، لا كف ولا يما. هما حدوديين بزاف وتيضحكوا معاك وينشطوا معاك مثلا في ديك ال contexte اللي نتوما فيه. une fois مثلا تيبقى يضحك معاك واحد الضحك ديال زعما we're besties، ولكن une fois تتخرجوا من الباب ما تيعقلش عليك. و voilà. ما تيعقلش راه عليك، it's so voilà. weird. وانا بالنسبة لي حنا عاوتاني مولفين في المغرب، الا ضحكتي مع شي واحد وبونديتي معاه راه obviously تبدا تعتبر ديك la personne صاحبك ولا صاحبتك، ولا هما عاوتاني لا، تيضحكوا معاك في ديك الساعه، فهما تيعيشوا اللحظه، so شوية عندهم bizarre هاد القضيه. Bizarre. But still ما كنقولوش انها خايبة بالضبط، it's a cultural thing. So ما غاديش نقولوا داك ال person خايب حيت ما عاودش هضر معايا، but definitely كتكون نتايا شوية weirded out، you're like are we friends، are we not، ما عارفش راسك في اينا catégorie كيحطك داك بنادم. اش اخر كبلاد بلجيكا، ما عرفتش شنو نقول لكم، ما عجبتنيش كمناطق. المدن ديالها ما عجبونيش. لا، انا كنظن تقدري تقولي ما عجبتكش بروكسل، ولكن المدن الاخرين ما بيهمش، ça va، كاين ما Basic. يتشاف، كاين ما يتشاف as a tourist، كاين ما يتشاف. لا، انا ما كنقولكش خايبة كاع، ولكن I would expect better. You expect Vraiment. كان عندك عادي. expectations طالعين حيت شوية. المغرب راه واه، المغرب. واه. المغرب، انا المشكل ديالي هنا بعدا، one of my biggest problems مع اوروبا الالوان. تنحس براسي دابا انت كتخرج في الزنقة، و gris. كنحس براسي بحال فيها عمل الوان، كيبانوا كيبيعونا. الالوان في ديك 2 دقائق اللي كترحمك ديك الشمس فيها وتتبغي تخرج تضرب عليك طليله، موراها ما كاين، بس ماني تتزرق وصافي. اما زعما ال building عندهم كلشي greenery gris. شويه. كلشي gris. عندهم الخضوريه. ولكن ولكن الشجر، ولكن فاش كتكون جاي من المغرب. Voilà. هي كاين واحد ال plan اخر عاوتاني besides people، انها it is related to people، loneliness. دابا انا زعما I feel grateful انك انت جيتي ما تعطلتيش مورايا عندنا بزاف. الزهر، والله لا عندنا الزهر. يعني I have you هنايا otherwise، ولكن راه تا واخا بيك، زعما بيك ولا بلا بيك، واخا بيك it still gets lonely. تتبقى توحش الوالدين، هذه دابا انا no brainer، هذه تتوحش المغرب، فهمتيني؟ الماكله. The food. ال land. Yep. So صحابك. بزاف د الحاجات اللي ما كنتيش كترد ليهم البال تتلقى راسك تتوحشهم out of nowhere. So it's not زعما all butterflies و flowers. Yeah, middle class هنايا is actually middle class. You get to travel, you get to تاكل داكشي اللي يعجبك، تتفرج في السينما، تمشي دير hobbies الا ديالك. بودجيتيزيتي عاوتاني تقدر كاين دير كاين بزاف د الخير. الحاجات. زعما يعني و convenient، فيهم convenience بزاف. انا اللي كيعجبني كلشي تيدار اونلي. دفعتي شي حاجه، ريكلاميتي على شي plan، تيجاوبوك ديك الساعه. طلبتي شي حاجة اونلاين تتوصلك. والخدمة غد ليه ولا اونلاين في حتى هي. يومين. خدمة online، it's convenient بزاف ديال convenience اللي ما كايناش في المغرب، but at the same time ماشي شي convenience اللي تقول نتايا فاش تجي هنا نبات. تحس بداك الفرق ديال oh my God كنا عايشين في ذاك المغرب. No، ضرني ظهري وهادشي صعيب الاخت. ويه. واش مازال؟ أنا مازال المشوار طويل شويه. اه لا، بعدا انت زعما غادا. بديت كان، ولكن شوفي الا جيتي تلاحظي، فاش كتجي تلاحظي، شوفي شوفي ال bangs ضيحه. المثلث بعدا مالو ماشي في الجنب؟ ما عرفتش، ما تسوليني حتى شي سؤال، ما مستعداش نجاوب. I plead the fifth. عرفتي داك ال plan فاش كيبقاو يبدلوا ال painting ديك كيبان زوين. لا اختي، ما تبدل. عافاك، شوفي يمكن، شوفي. لا. I like، je valide. هادشي اللي كاين. Okay. عينتك. اختارينا. خلينا نهضروا، عطينا داك الكحل. طري الكحل، الله يرحم لك الوالدين. في البنتاغون شنو قال لك؟ كاين دليل على انهم كاينين aliens. قال لك كانت شي 700 وزيادة ديال les cas ديال UFOs، زعما unidentified flying object، ياك؟ اييه. جسم طائر غير معروف، غير هي هذيك غير. يا كانوا شي 700 cas جاوهم من جميع انحاء العالم. 700 cas؟ 700 وزياده، لا، 700 case. اه، case. And then بداو debunk او شي تقريبا 300 وزياده، لقاو لهم ال explanation. زعما عرفوا كيفاش يشرحوا من داكشي. عرفوا زعما لقاو زعما earth stuff، شي حاجة زعما يعني ماشي لقاو لهم الحل، ماشي alien. extraterrestrial. ماشي. ماشي ماشي خارجه من ديالنا من الاخر. ديالنا. و the rest ما لقاوش لي explanation. thing is انهم قال لك لقاو technologies اللي هما so advanced، impossible يكونوا مديورين مصايبين. impossible يكون ديال humans هما اللي صايبوهم. ودابا قال لك countries تيتنافسوا في reverse engineering هاد ال technology باش يعرفوا كيفاش بلانها. زعما باش كيفاش. يشرحوا. but thing is دابا ترونات شوية في ال social، الا لاحظتي في ال social media، especially في تيك توك ديال الامريكان، they're كلشي كيهضر على هادشي، but ما وراوهم والو، donc يعني غير هاضرين. تيبقاو غير تيديروا هاد ال hearings هادو، تيبقاو يطبخوا لنا راسنا، وفي الاخر ما تيوريونا والو، so ما عرفتش. should we trust them؟ غير باغيين يتلفوا الشعب because of هادشي. بزاف ديال الناس ما عجبهمش حال علاش ترامب ربح ال elections. A lot of people that كيقولك is زعما تيحاولوا انهم يتلفوهم. تلفوا الموضوع. but yeah، تأمنتي ب aliens؟ كنظن آه. علاش؟ impossible اننا حنايا في planet، زعما ما بين كاع هاد ال planets اللي كاينين في المجرة ديالنا حنايا. ضرب التبانه. درب التبانه، مجره ما بين بحال شي مجرات. معيوره. اه، سير ضرب التبانه. حنايا في planet ما بين بزاف ديال planets اللي في المجرة ديالنا، فيها كاين زبالة ديال other مجرات اخرين. اش تقولي؟ المجرة ديالنا فيها مجرات اخرين؟ no، قلت لك زعما من غير المجرة ديالنا كاين زبالة ديال other مجرات. yep، exactly. ونكونوا حنايا ال species الواحد اللي كاين في اللي عقله، اللي عنده منطق وعنده كلشي في هاد. ولكن علاش impossible؟ شنو اللي makes it impossible to you انك تامني؟ what's the reason then for زعما علاش كاع ال other planets كاينين؟ بلان حتى انا زعما I agree، غير كنت كنسولك باش نشوف زعما what's your take وصافي. حتى انا كنظن ماشي تنقول impossible، ما يمكنش ما نكونوا غير حنايا، but I'm open، فهمتي؟ انا يقنعني دابا، ماشي اي واحد غيجي عندي يقول لي راه شفت an alien غنتيقو بحال شي حماره، obviously. وريني. غنخدم شوية ديال critical thinking، but انا براسي الا شفت شي بلان شي والو ما غتقولي aliens؟ ما غاديش نتيق my senses، غادي خصني تعاود تسناي مرة وجوج شوية. يكون عندي واحد ال proof، دليل دامغ انني بصح شفت شي حاجه. دامغ كاع. دامغ، ماشي شي غادي دامغ، لا. لا، خاص يكون دليل دامغ على انني vraiment شي ويكونوا معايا الشهود، فهمتي؟ واش did you see what؟ انت براسك ما انا براسي، حيت ال senses تيخوروا. انا ماش عرفت، انا عيني رشقات ليهم، بغاو انا نثيق بهم ولا كذبوا عليا؟ لا، سمح لي. بديت كنجلخ في راسي. ويلي. donc but I'm open. تنظن بانه زعما l'idée ديال انهم يكونوا other creatures اللي تاهما عندهم technologies وعندهم civilizations and stuff ماشي بعيده، كيف ما حتى حنايا كاينين، يقدروا يكونوا وحدين اخرين. غير هو باش نقتنع لك دغيا عاوتاني، لا. من انا كتجيني غير ال ocean ديالنا. ورا exactly، قالوا شي بلان على ال ocean. دابا انا هذا هو البلان اللي ما بغاش يتفهم ليا. قال لك ال aliens وهادشي لقاوه في ال ocean. Thing is فاش مشيت تنقلب باش نعرف كيفاش لقاوه في ال ocean، واش في وسط ال ocean ولا كذا، حابس. كلهم قال لك flying objects، يعني كانوا كيطيروا، ماشي كانوا في وسط ال ocean. So the fact كيطيروا فوق ال ocean. ما قالوش. دابا هنا فين it's confusing to me انهم تيقول لك ال ocean مثل ال ocean، but تيقول لك flying they were flying، يعني ما كانوش في وسط ال ocean. هاد البلان ديال ال ocean I'm confused about it because it was mentioned في a couple articles، but كيخليوها شويه، كيخليوها vague بزاف. زعما غير ال ocean ديالنا حنايا مكتشفين فيه غير في شحال؟ 1%. لا، كمان شوفوا شحال مكتشفين حنا من ال oceans ديالنا. How much of our oceans have we explored؟ قربتي، 5%. 5%. We have only explored، تخيلي آية، البحار والمحيطات ديالنا مكتشفين فيها غير 5%. راه الحماق. وتجي تقول لي نتايا وانتيا ال ocean ديالكم ما مكتشفوش. وتقول لي. هذا هو المشكل، في راسك مكتشفين more space than oceans. حنا مكتشفين الفضاء اكثر من ال oceans ديالنا. لا، غادي هما تيقلبوا برا وما قلبوش حتى هنا. Is it because of الضغط؟ Yes. They're yes. incapable of Yeah, that. definitely one of the reasons. حبذا لو كانوا بصح كيشاركوا مع بنادم. دابا هما تيبقاو يخافوا انهم الا شاركوا، دابا كيخافوا انهم الا شاركوا شي information اللي هي mind blowing غادي يتقال لك، حيت فاش كانوا في دوك ال hearings كنسمعوا كيقولوا واش عندك شي معلومات اللي تقدر انها تخل بال order ديال ال society. يعني بحال بنادم غيحزق له، غادي يبدا ما عرف شنو، يبداو يخرجوا، يبداو يغوتوا في الزنقه، فهمتي؟ حيت هو بالنسبة لهم ديك المعلومات اللي عندهم يقدروا يكونوا crazy enough انهم بنادم يحماق. واش او تخيلي عاوتاني اي لا، لا، اللي اكتشفنا بان vraiment الفضاء والعالم كامل عرف بانهم الفضائيين كاينين، راه wow، quand même شوية ديال الحماق. ناري لا جليطه درت انا هنايا، هادشي ماشي appetizing. واش كثرتي فيه؟ ما عرفتش، ما عنديش تفسير. I have no explanation. مرحبا، واه طلقتي اللعيبه. واه واه واه. وي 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 وي، okay. مع هذا الفصل القصير بغينا نقول لكم بلي طفات لنا لاله مولاتي الكاميرا ولا التليفون ودرنا واحد الشوهه، مشى لنا واحد شي 20 minutes ديال ال footage. بقى هانيه، غادي نوريكم le produit final. 3 2 1. تقدري تهضري لنا شي شوية على المنتوج ديالك؟ المنتوج ديالي هو شي انس كيشوف في المراية. Okay، وما معناه؟ علاش اختاريتي زعما؟ اختاريته حيتاش sometimes كنلقى راسي كنشوف بزاف في المرايه. That's not nice, babe. Not in a weird ولا غريب way، غير sometimes كنبقى نتامل راسي في المراية وصافي، الجمال. Fair. انا Blossom، فاش كنت صغيرة كنت باغا نكون Blossom. اه، انا كنت Buttercup. Yep. وجهها مربع. ما غاديش. مستطيل. Let's not go there. لا، ما نسمحش لك. Okay. اسكتي. Okay, so كنت باغا نكون Blossom وداكشي علاش رسمتها، وكان كيعجبني Powerpuff Girls زعما in general. كنتي انت مع Clover، حتى هي كان لا، الحمر، كنت حمر هي. Yeah. انتيا كنت ديما كنتي هذوك مع la petite coupe. انتيا، fun fact, when I was young، نقولوا ديك 7 سنين، كنت انا our cousin, she also wanted to be Clover، وانا Clover، جلسني كندبس: لا انا Clover، لا انا Clover، لا انا Clover. سمعها بواحد الطرشه. ايه، رن. خلفت لها الشمال مع اليمين. طلقتي لها الحناك. من ذاك النهار وانا Clover الحقيقية وما كاين حتى شي concurrence. انا Clover وانا Blossom. شكرا. بهكا كنكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. تنشكركم بزاف على الرفقة ديالكم. نشوفكم ونشوفكم الحلقة الجاية مع شي الفرق. واحدة اخرى. Bye bye. Bye. Hopefully ما يكونش تمسح حتى هذا. يلا. صافي، بركه، سلامه، سيروا بلاد فاس.